السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نكملو نيت في ال langage DAX، وغادي نعرفو كيفاش نقدروا نحسبوا les lignes اولا عدد الاسطر اللي كاين في واحد la table من هاد les tables اللي عندنا هنايا. اذا اول حاجة غادي نمشي لهنايا ال affichage table، ومثلا مرة غادي نحيد هاد sales 2016 وغن sélectionner شي table اخر، مثلا retours. هنايا retours كما كتشوفوا هنايا، فهذا retours فيه بزاف ديال les lignes. اذا باش نقدر ن calculer les lignes اللي عندي ونعرف شحال عندي من عدد الاسطر في هاد ال table، فاول حاجة غندير هي ن créer nouvelle colonne. من مورا ما تيت créer ليا هاد nouvelle colonne، نقدر نكتب المعادلة ديالي بال langage DAX هنايا. اذا غنسميه شنو غنسميه؟ مثلا نسميه total ولا نسميه total line مثلا. اذا total line غندير تساوي، والمعادله اللي غادي نخدم بها باش نقدر نحسب ال total ديال les lignes هي المعادلة سميتها كما كتشوفوا هنايا count rows، هي هذيك count rows. غن cliquer عليها clic واحد. من مورا ما cliquيت عليها تيتفتح لي هاد القوس وتيقول لي اختار ال table اللي باغي تقوم بعد عدد الاسطر اللي كاينين فيه. انا اش من table؟ هو هذا اللي ن sélectionner اللي سميتو returns. غادي ن cliquer غير على return، طلع لي هنايا ها هي return، غن cliquer عليه ومن موراها غادي نسد هاد القوس. اش غيوقع ليا دابا؟ غادي ن cliquer على زر entrée باش نعرف عدد les lignes ولا عدد الاسطر اللي كاينه في هاد ال table. من مورا ما تن cliquer على زر entrée، اذا تطلع لي هنايا نفس ال résultat تتبقى تعاود، لانه عبارة عن colonne فيه مجموعة ديال الخانات. باش نعرف العدد les lignes هو هذا اللي هو 1809، نفس ال résultat تبقى تعاود، يعني غير résultat واحد باش تعرف شحال، ها هي 1809 عن طريق هاد المعادلة اللي سميتها count rows اللي كتمكنني من انني نحسب عدد الاسطر في table معين.